السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم حسن العمري من جماعة كومبيس نتورك اند سيكوريتي جيك بلس. ان شاء الله تعالى في هذه الحلقة هذه غادي نحاولوا نهضروا على شي حاجة سميتها الفايل اوفر او نيفو ديال بي اف سانس. يعني كما كتعرفوا حنا ملي كنهضروا على الفايل اوفر هو شي حاجة كتنديروا ديجا فيها سميتها يعني اصح العبارة هي تنديروا الريدندنسي، يعني سيتيجا لا ريدوندونس. يعني ان الهدف ماشي هو اننا كنديروا واحد جوج ديال لي زيكيبمون مثلا في كلاستر، واحد تيكون اكتيف واحد كيكون ستاند باي. يعني واحد تيكون اكتيف واحد تيكون باسيف باش نهضر معكم يعني نكونوا شويه بدات بالفرنسي. واحد تيكون اكتيف باسيف ولا اسكلاف ولا عرفتش كيفاش كيسمى. المهم واحد تيكون اكتيف واحد ستاند باي. والهدف منه ان الا طاح لنا ايكيبمون ان الاخر هو كيف بروند لو غالي. يعني باش نقرب لكم المثال اكثر، هو انه ملي تكونفيغوري انت سيسكو، ملي تكونفيغوري سيسكو كتكونفيغوري مثلا معاه اون فا بارلي سور دو اتش اس ار بي. اتش اس ار بي هو انك مثلا كدير جوج ديال لي روتور، هذيك جوج ديال لي روتور ملي كديرهم تتقول فوالا الترافيك غيدوز ليا فيا واحد لافي واحد فيرتشوال اي بي، وهذيك الترافيك ملي غيدوز ليا فيا هذيك لا فيرتشوال اي بي هنا شنو غادي يوقع؟ نورمالمون يبدا يدوز ليا عن طريق هذاك ليكيبمون بريمير، يعني ليكيبمون اكتيف. الا قدر الله طاح لنا هذيك ليكيبمون اكتيف، دون سو كالا هذيك ليكيبمون هذاك اللي انا مكونفيغوري اوطون كونستانت باي ولا كيما نقولوا سليف ولا اسكليف ولا جو سي با كومون لابيل اون فرونسي. يعني في هذاك الوقت هذا شنو غادي يوقع؟ هو انه غادي يفا بروندر لو رولي، يعني انه غادي ياخذ الوتيره وغادي يدوز الترافيك تما، يعني بحال اللي ما وقع حتى شي حاجه. اوكي، بحال اللي ما وقع حتى شي حاجه. والهدف ان شاء الله من هذه الحلقه هذه كما قلت لكم هو اننا غادي نشوفوا نديروا واحد جوج ديال لي بي اف سانس باش نقرب لكم مثال. هنا كما كتشوفوا جي ان ريزو لان، دونك هنا جي ان ريزو لان اللي هو 10.10.30.0. دونك انا عندي الانترفاس ديال هاد فاير وول الفا اللي سميتو فاير وول الفا هو 10.10.251/24، وفاير وول برافو هو 10.10.252/24. عندي الانترنت، دونك عندي لي زادريس دونك لي كونيكتير مع الويفي ديالي. دونك انا عندي بوين راه 192.1.25/24، وهنا عندي 192.1.24. دونك انا الفاير وول برافو. الهدف سي كو اننا كما كنتو تعرفوا في الاتش اس ار بي كنكريو واحد الحاجه سميتها اون فيرتشوال اي بي، يعني واحد لادريس اي بي فيرتشوال. يعني انه يعني لا جيت واي ديال هاد لي بيسيك اللي غادي يكونوا عندنا هنايا ما غتكون لا هذيك لا هذه. علاش ما تكون لا هذه لا هذه؟ هو اننا سميتو هو اننا غادي تكون لا جيت واي هاد الفيرتشوال اي بي. كما كتعرفوا ان في اتش اس ار بي اني كيبدا ساكت، يعني كنكري واحد الفيرتشوال اي بي، وهذيك الفيرتشوال اي بي هي اللي كتكون الجيت واي. دونك هو اون فيت لو ميم برانسيپ انها تكون عندها لا جيت واي، وهاد لا جيت واي هذه غتحدد لنا انطلاقا من لا كونفيغوراسيون ديالنا فين غيدوز الترافيك، واش غيدوز لنا من فاير وول الفا ولا من فاير وول برافو. يعني انه واحد غادي يكون عندنا اكتيف وواحد غادي يكون عندنا ستاند باي، يعني انه غادي يكون عندنا يعني باك اب. باش نكون معاك غيكون عندنا باك اب، يعني ما يكونش خدام حتى يقول لي تقعد غادي يتقعد الترافيك. بالنسبه لا ميم شوز اون فيت او نيفو دو الوان غادي نديروها او نيفو دو الوان. دونك هي سيغتان كونفيغوراسيون دو بلوس اللي غادي ناجوتيها او نيفو دو الوان. وكما كتشوفوا اون فيت هنا عندي واحد الحاجه سميتها سينك لينك، يعني انه واحد لانترفاس دو سينكرونيزاسيون. الهدف من هاد الانترفاس دو سينكرونيزاسيون شنو هي الاخوان؟ هو ان لا كونفيغوراسيون اللي كاينه هنايا اللي غادي تكون في الالفا غادي تسينكرونيزا لي في البرافو. يعني ان ربما مثلا نعطيك واحد المثال، الا كونفيغوريتي هنا واحد الرولز وما كاينش عندك هاد السينك لينك، دونك هذيك الفاير وول برافو ما غاديش يطلع لك. يعني انه الا مشى طاح لنا الاكتيف وهنا ما عنديش هذاك الرولز مثلا اللي كتخرجني مثلا الانترنت ساشو كات في الفاير وول الفا، دون سو كالا جوغي با ما غاديش يكون عندي واحد لا سانكرونيزاسيون د لا كونفيغوراسيون. وخصك تعرف واحد القضيه انه بي اف سانس هو من لي سوليوشن قلال ديال اوبن سورس اللي كيعطيك هاد القضيه ديال سينك لينك. يعني راه سينك لينك يعني مثلا كاين دي سوليوشن اللي هما مشهدين في السوق. يعني باغ اكزومبل ناخذوا مثلا في لوكال ديالي كنخدم بزاف على تشيك بوينت عندهم يعني كيعطيك واحد يعني عندك الحق سميتو تكونفيغور واحد لا ولكن ماشي نقول لك عندك الحق، ولكن اون فيت لا سوليوشن يعني كيتانكلو هذيك لانترفاس دو سينكرونيزاسيون. وسكيل فيه هو انه هذا هو لو كان عندنا ديال بيرسونس قلت لك هو من لي سوليوشن قلال في السوق اللي هما اوبن سورس اللي كيعطيك الحق انك تسانكرونيزي، يعني دير واحد
يعني دير واحد لا سانكرونيزاسيون واحد جوج ديال لي زيكيبمون يعني فايل اوفر يعني واحد في لاكتيف وواحد لو ستاند باي ساشون اون فيت سي كو الا درتي انت الموديفيكاسيون او نيفو د لاكتيف غادي دوز لنا ستاند باي اوكي دوز لنا لاكتيف غادي دوز لنا ستاند باي دونك على بركه الله غادي ندخلوا نو بي اف سانس دونك هنا انا دخلت لهم انا فيا لادريس دو ماناجمنت انا ديالهم ما نقولش حنا الماناجمنت ولكن دخلت لهم فيا هذوك لي زادريسمون دونك ديما ندخل عن طريق هذا دونك اون فيت اون فاز ديكونيكتي كوم سا دونك هنا اونيف هنا عندنا بجوج لوغين دونك ندخلوا نقولوا بسم الله على بركه الله هنا عندنا ادمين بي اف سانس وهنا ادمين بي اف سانس الوغ انا عندي ادمين بي اف سانس وانا عندي ادمين بي اف سانس دونك هنا عندي شي حاجه سميتها الفايروول برافو وهنا عندي سيدي الفايروول ديالي سميتو الفايروول الفا على الاقل هنا فايروول الفا على اليسار فايروول الفا وهنا فايروول برافو كيف قلت لكم ان فايروول الفا هو اللي غادي نكونفيغوريو فيه هو اللي غادي يكون من الاحسن يكون عندنا لاكتيف اوكي هو اللي غادي يكون عندنا لاكتيف الوغ غنبداو باول حاجه انه عندك جوج الحوايج تعرفهم ان او نيفو ديال باش كدير انت لا رودوندونس او نيفو ديال باش دير انت لا رودوندونس او نيفو ديال بي اف سانس هو كنديرو فيا واحد الحاجه سميتها كارب يعني سي ا ار بي انا باش نبان لكم هذا شي حاجه سميتها كارب يعني انه هو اللي يمكن لنا يعني نكريو عن طريقه دي فيرتشوال اي بي ولا سانكرونيزاسيون كدير عن طريق واحد البروتوكول ديال سانكرونيزاسيون اللي هو نقولوا لا بروتوكول نقولوا لا سيرفيس هو شي حاجه سميتها بي اف سينك يعني فيا شي حاجه بي اف سينك هو اللي كيسالنا باش يمكن لنا نديرو لا سانكرونيزاسيون وبالنسبه لا ريبليكاسيون ديال لا كونفيغوراسيون يعني كدوز فيا حد اكس ام ال ار بي سي سينك اوكي فوالا على بركه الله دونك اول حاجه غادي نكونفيغوريو واحد لانترفاس دو سانكرونيزاسيون ديجا كيما انا ما غاديش نحاول نرجع بزاف للوراء ولكن ديجا انا خصكم تاجوتيو واحد لانترفاس اللي غادي تستعملها فقط لانترفاس دو سانكرونيزاسيون دونك هادشي ما جو بونس با انا النيفو ديالكم الناس اللي تبعوا معنا فورماسيون ديال بي اف سانس alors je pense pas en fait ça va être un problème alors juste un petit instant alors juste واحد القضيه نسيت موديفيتها سمحوا لنا الاخوان تك اوكي بارفي alors اول حاجه غادي نكونفيغوريو لانترفاس دو سانكرونيزاسيون لانترفاس سانكرونيزاسيون غادي تكون لنا هي هذه alors غادي بعد ما اجوتيها لان بعد ما تاجوتي انت لا كارت ريزو غادي ترو ديماري البي اف سانس غادي تبان لك بحال اللي بانت ليا دابا اوكي غتبان لك بحال هاد الطريقه هذه تبان لك بحال الطريقه هذه انت غدير ليها اد اوكي الوغ غادي دير ليه اد الوغ من بعد شنو غادي نديرو من بعد اون فيت اون فو كونفيغور هاد الانترفاس دو سانكرونيزاسيون غادي نعطيو اون ادريس اي بي الوغ باش عطينا ادريس اي بي دونك هنا غادي نديرو ليه بحال هكا هنا نديرو ليها ان 5 يعني انترفاس سانكرون الوغ تيب دو كونفيغوراسيون ديال اي بي في 4 غادي نعطيوها ستاتيك اي بي في 4 وبالنسبه للادراء اي بي في 4 اللي غادي نعطيوها 172 بوان نعطيو ماشي 55.7 75.1 دونك هي لا ميم ادريس اي بي اللي كاينه هنايا 55.55.7.1 الوغ لو ماسك il faut le respecter دونك انا عطيته هو /26 دونك لان في الانترفاس دو سانكرونيزاسيون ما خصناش نعطيوه ماسك كبير لان ما تكونش عندنا بزاف ديال لي زانترفاس من احسن حاجه تعطيه /30 ولا شي حاجه بحال هكا alors من بعد ما درنا comme ça en fait on va enregistrer la configuration ديالنا après on va faire apply comme ça alors apply on va attendre un petit moment comme ça من بعد اخوان الكرام نرجعوا لهنايا alors OPT1 donc هي l'interface de synchronisation on va l'activer غادي نعطيوها e-sync donc هي l'interface synchro donc غادي نعطيوها static IP v4 غادي نعطيوها 172 75.75.2 وبالنسبه للماسك غادي يكون عندنا هو /29 بارفي après نديرو ليه سيف كوم سا نديرو ليه سيف ونديرو ليه ابلاي تشينج اوكي on va appliquer donc nos changements
بون با ايكوتي بارفي. الوغ دابا من بعد ما حنا حددنا لي زانترفاس سانكرونيزاسيون حيداني، غادي نجيو غادي ناجوتي واحد الروز. سمحوا لي دونك حنا غادي نمشيو للفايروول الفا اللي حنا هو اتفقنا عليه. الوغ بالنسبه للفايروول الفا غنجيو هنا لاي 5 كوم سا. بالنسبه لاي 5 بحال هكا وغادي نديرو ليها اد كوم سا. من احسن حاجه هو اننا غادي نديرو ليها غادي نعطيوها سميتو بور لانستون اون فيت حنا ما غاديش ندخلوش في لي ديتاي ديال لا سيكوريتي ديال لي بوليسيي، ولكن حنا مثلا غادي نعطيوها جوست اني يعني ان اي حاجه غادي دوز لنا من هاد لانترفاس سانكرونيزاسيون غادي دوز يعني اني يعني من لا سورس حتى للديستيناسيون. اوكي من لا سورس حتى للديستيناسيون وغادي نعطيوها سيف بحال هكا. ابري غادي نعطيوها كوم سا. اون فيت هادي بالنسبه ليا سا بو اتر ان فايل دو سيكوريتي ملي كنعطيوه بحال هكا، ولكن نورمالمون تقدر تحدد ليها نتا لا سورس انطلاقا من الريزو ديال الانترفاس سانكرو اكسيتيرا. اوكي اي 5 نرجعو لهنايا برافو وغادي نعطيوها باس اي 5 وغادي نعطيوها اني. اون افي اون فيت راه تقدروا تعطيوها نتوما تقدروا تعطيوها الاخوان تقدروا تعطيوها بحال هكا تعطيوها اني من جميع لي سورس جميع لي ديستيناسيون مزيان. الوغ من بعد ما درنا بحال هكا شنو غادي نديرو اخوان هو اننا غادي نجيو نكرييو هو اننا غادي نمشيو نكونفيغوريو دابا هاي افيبيليتي سينك يعني انه دابا غادي نطرقوا هاد لابارتي ديال السانكرونيزاسيون عاد ندوزو للبارتي ديال الكرياسيون ديال لي فيب. غادي تعطيها انت بحال هكا. غادي تقول ليها بي اف 5 سينكروني ستيت. ان فيت سي كو حنا ملي كنهضروا على السينكرونيزيتي هو انه يعني شاك فايرول انه كيصيفط لنا واحد الميساج ملتي كاست يعني على الانترفاس اللي حنا مكونفيغورينا عليها. اوكي بالنسبه للسانكرونيز انترفاس شنو بالنسبه للسانكرونيز انترفاس نورمالمون هنا غادي يعطيك 4 ديال لي زانترفاس لوباك حنا ما نديروها الوان ماشي شغل حنا ما نديرش السانكرونيزاسيون فيا الوان لا حنا نديرو اون فيت فيا لي اس 5. اوكي لي اس 5 بي اف 5 سانكرونيز بير اي بي غادي تكون عندنا هي 172 سي جو مي ترومب با تكون عندنا هي هاد الادريس هادي لان حنا غادي نسانكرونيزيو السليف ديالنا غتكون بي اف 5 لا كوم سا. وبالنسبه سانكرونيز بير اي بي اللي هو نورمالمون غادي دير لنا فيا الابليكاسيون ديال يعني غادي دير لنا سانكرونيزاسيون فيا يدير الريبليكاسيون سانكرونيزاسيون اوسي يعني نقولوا حنا الريبليكاسيون ديال لي بارامتر غادي تكون عن طريق هذا البروتوكول هذا اللي هو سميتو اكس ام ال ار بي سي سينك. اوكي تك الوغ بالنسبه للريموت يوزر سيستم يوزر نيم هو اننا هنا غادي نحددوا ليه سميتو غادي نحددوا ليه الادمين ماشي هكا لانه هو الريموت يوزر سيستم يوزر نيم يعني انه شنو هو الكونت الادمين اللي غادي ديال الويب كونفيغوراتور يعني اللي كيستعمل او نيفو ديال الفايروول. برافو وهنا خصك تحدد ليه يكون عنده نفس لوغين نفس المود باس. من بعد ما درنا ليه بحال هكا هنا اون فيت اون فوا سيليكسيوني توغل اول. هنا اون فيت اننا غادي نسوليكسيوني كلشي انا بغيت هادشي كامل اللي غادي تصاوبنا بحال هكا و اون فيت بغيتو يسانكرونيزي. اوكي مثلا يوزر ماناجر يوزر اوثنتيكيشن سيرفر فايروول روز شكادول لي زالياس لي كونفيغوراسيون ديال الناط يعني اي حاجه مهمه بحال هكا خصها سميتو تسانكرونيزي. من بعد نديرو ليها سيف بحال هكا. الوغ نديرو un petit récapitulatif. Donc là en fait on a activé la synchronisation. La synchronisation en fait ça va se faire via l'IS5. PIV5 synchronise per IP donc per IP ديال الفايروول اللي قدامه وديال الانترفاس سانكرونيزاسيون يعني انه غادي يدير لنا يعني انه غادي يدير لنا السانكرونيزاسيون ديالو لهاد الاي بي هذا. اوكي و ابري سميتو لا كونفيغوراسيون ديال هاد الفايروول هذا غادي تصيفط لنا لهاد الانترفاس هذا. اوكي ابري درنا سيف. الوغ جوست ان فيت فيغ ان بتي دياغنوستيك كوم سا غادي نشوفوا واش لي زانترفاس بينغابل اونتر باش دير بحال هكا غادي دير كوم سا ان فيت اون فا فيغ
5 ديال لي باكي. صنع 5 ديال لي باكي نديرو بينغ على بركة الله. En fait, comme vous voyez, ça ping très bien. Alors, justement, je vais partir au niveau du diagnostic. Il ping au niveau de l'interface de la synchronisation. On déroule on déroule comme ça. En fait, comme vous voyez, en fait, ça ping. Alors, comme vous même time, c'est rien. Alors, donc, à la barakatchillah. Donc, là, en fait, maintenant, ce qu'on va faire, on va faire des tests. En fait, on va créer واحد الروز مثلا، créer مثلا au niveau ديال LAN. غادي نكريوها باش نشوفوا en fait واش la synchronisation ça se passe bien ou là ça se passe très mal. باش نشوفوا واش ان alors sachant bien au niveau ديال الروز هذه ديال LAN عندي هنا 3 بحال الاخر. دونك انا غادي نشوف غادي نكري وحده هنا وغادي نشوف واش غادي تسانكرونيزا ليا ولا لا. نقول لي مثلا انت هذه وغادي نعطيه مثلا je sais pas غادي نعطي ليه سينجل باسورد على الياس مثلا غادي نعطيه هو مثلا 10.10.10.10 اوكي. غادي نعطيه مثلا بور 2018 شهر 2018. الوغ ابري ما دارو بحال هكا غنديرو ليه سيف كوم سا وغنديرو ليه ابلاي تشانج. نورمالمون ان هاد البوليسه حنا اللي كريناها باش نشوفو واش لا سانكرونيزاسيون سا باس تري بيان. نورمالمون خصها سي ديفري اباريتر ايسي. الوغ غادي نجيو لهنا اون فو رونوفلي نديرو هنا رولز كوم سا au niveau ديال لان بحال هكا. راه كيما كتشوفوا نورمالمون هي il apparaît très très bien. دونك هنا الروز مثلا on l'a créé on en fait ça apparaît très très bien. الا دابا مشيت سيبريميتها كوم سا دونك انا تهضر لك دابا حنا في لاكتيف باش نكونوا متفق انا وياك على هاد القضيه. نديرو لها ديالت بحال هكا هوب ونديرو الابلاي تشانج. راه ستاتيو يجري واحد القضيه. دونك هنا بالنسبه للكرب راه حنا باقي ما حددنا والو لان اون اون فيت باقي اون با انكور كونفيغوري دونك لي فيب ديالنا اوكي. الوغ ابري هنا الا مشيتي للان بحال هكا اون رونوفلي راه كيما كتشوفوا الى ديسباري. الهدف ماشي كامل اون فيت باش نعاودو نرجعو في بشي ريكابيتولاتيف اون فيت لهاد لو ستاتيو ديالنا واننا هادشي كامل اللي عندنا هنايا نورمالمون خص يتسانكروناليزا لي. انا مثلا كرييتي وحده من فايروورد روز en fait on voit très très bien en fait c'est bien synchronisé. Alors من بعد شنو غادي نكريو دابا غادي نكريو en fait des virtual IP. Alors on va venir on va créer des virtual IP. Alors en fait on va créer des virtual IP. donc اول IP غادي تكون لنا الكار بحال هكا غادي تكون هي الانترفاس ديال الوان. الوغ الوان غادي تكون عندي هي 192 168 شحال كنا عطيناها 130. الوغ 130 وهنا اون فيت غادي نعطيوها /24 لانه /24 هنا الفيرتوال اي بي باسورد. دونك باش اون فيت يعني باش en fait c'est comme en fait mot de passe ديال notre virtual IP. ماشي نعطي واحد شي mot de passe معين comme ça parfait et on va faire comme ça save. donc alors justement en fait pour faire plus simple en fait on va faire donner واحد la description هنايا انا كا غنديرو ليها vip1 comme ça vip بال1 et après غنديرو لي ابلاي تشانج. من بعد غادي نكريو من بعد ما كرينا حنا لا بروميير فيب اللي هي هذه غنكريو دابا الدوزيام فيب اللي هي هذه. جوست اون فيت جو في لا كوبيي كوم سا سي بارتي. نديرو هنا او نيفو د الانترفاس لان وهنا غادي نديرو ليها كوم سا زادريس. هنا غادي نعطيو 10.30.253 وهنا غادي نعطيو 24. انا ما غاديش نبدلو انا غادي نعطيوها مود باس ديالها مود باس باغ ديفو ديال لابسونس ولا لابسونس. الوغ ابخي نديرو ليها سيف بك on juste on va faire appeler change وهنا غادي نعطيوها اسيدي غادي نعطيوها فيب لان يعني انا فيرتوال اي بي ديال لان. ابري غادي نديرو ليها كوم سا. دونك اون فيت دابا انا عندي فيرتوال اي بي ديال هنا. alors pardon excusez-moi alors le centre بحال هكا
Alors en fait انا عطيتها 10 10.30 253 كيف ما اتفقنا en fait في لو شيما عطيتها 162.168.1.130/24 ديال فيب ديال الوان. اوكي بون بارفي. alors من بعد دابا شنو غادي نديرو en fait on va configurer le NAT. علاش لو نات؟ لانني انا ما غاديش نخرج فيا واحد الانترفاس معينه، ولكن بغيت نخرج فيا واحد فيرتوال اي بي. الوغ من بغيت نكونفيغوري النات غنجي لهنا الفاير وول، غنجي للنات بحال هكا. الوغ من بعد غنجي لهنا الاوت باوند. الوغ من بعد هنا اوت باوند هنا عندها en fait جي بلوزيور بارامتر، وهنا غادي ندير مانيوال اوت باوند. اوكي انا غادي ندير هنا مانيوال اوت باوند، من بعد ندير هنا سيف كوم سا ابلاي تشانج بحال هكا. alors من بعد ما درتش ابلاي تشانج و اوتوماتيكمون en fait il me remonte des comment dirais alors il me remonte en fait des adresses IP en fait et des mappings. ok donc حنا غادي نكريو هنا واحد لا ماب ديالنا غنقول ليها من يعني الانترفاس غادي تكون عندنا هي ال1، وغادي تكون عندنا السورس غنعطيوها نيمبورت كيل سورس، والانترفاس ادريس غادي نعطيوها هي دي تكون هي الفيرتوال اي بي. اسمحوا لي اخوان انا اللي كنطلع مره هاد كامتازيا لان بو مو ان فيت سي اوبليغاتوار. شوف انا كيتبلوكا لي مره داكشي علاش. اوكي راه كيما كتشوفوا هنا عطيناها واحد المابينغ زدنا ليها، عطينا من اني يعني اي سورس بغات تجي عندك وبغات تخرج للانترنت غادي تناطيها لهاد الادرس. هادي هي 192.168.1.30. اون فيت انا زدتها اون فيت بحالها، ولكن نورمالمون راه هي كاينه. نشوفو نقلبو عليها. دونك اون فيت راه هي هادي، راه هي هذا هو الريزو ديالنا انترن. الا بغا يخرج لنا الانترنت يعني يخرج لنا فيا الوان ادريس، يعني انه غادي تناط لنا فيا هذيك الوان ادريس اللي هي، ولكن حنا هي نورمالمون هي الوان ادريس هي لادريس 1 ديال نوتخ بيرسانس، ولكن دون نوتخ كا حنا فيكو عندنا اون فيب يعني عندنا واحد ادريس اي بي غادي تجمع لنا واحد جوج ديال لي زانترفاس هي 192.168.1.30. اوكي ودابا انا نورمالمون الا مشيتي للفاير وول برافو راه نورمالمون تقدر تلقى هادشي. الو الا مشينا كوم صا مشيتي للناط بحال هكا اوت بون راه كيما كتشوفوا اون فيت راه حنا كتلقى في داكشي اللي تكريا راه كتلقاه. دونك حنا في الفاير وول برافو حنا ما كونفيغرينا فيه والو كاين داكشي كتلقاه. دونك ابخي حنا في عندنا الا كان عندك انت في لوكال ديالك بحال دابا انا في لوكال ديالي غادي نزيدها لكم ماشي مشكل. عندي انزيد ان دي ار سي بي سيرفر هو، وعندي دي ان اس و دي ار سي بي سيرفر هو كاين عندي في نوتر بيرسونس. في نوتر بيرسونس دونك انا تجي دير لي انت دي ان اس ريزولفر، هنا في اوت جوينغ انترفاس دونك هنا غادي تحدد ليه l'adresse IP ديال نوتر وان او جوينغ انترفاس. يعني انا غادي تصيفطنا لهاد الادرس هادي اللي هي تتهضر بالنوتر فيب ديال الوان. اوكي بحال هكا اوبلا نعطي ابلاي سيتينغز. ابري من بعد غادي تجي لدي ار سي بي سيرفر غادي ناكتيفيو انا دونك كيما قلت ديجا انا عندي اكتيفي. الوغ ديجا واحد القضيه جد مهمه هنايا دونك انا عندي تيمشي ليا الترافيك من 30.130.120. دونك من بعد هنا بالنسبه لا جيت واي غادي نعطيها لا جيت واي ديالي اللي هي هادي 10.10.30.253 نعطيها كوم سا. وهنا بالنسبه للفاير اوفر بير اي بي خصني نعطيها ديال فاير وول بير اي بي. دونك هنا عندنا فاير وول الفا، يعني نقولوا الا وقع لنا مشكل في هذا الفاير وول، يعني وقع لنا مشكل في فاير وول الفا، يعني الفاير وول بير اي بي من غادي يجيبوا لي زيتيليزاتور ادرس اي بي من دي ار سي بي يزيدوه من الجهه الاخرى يعني من فاير وول برافو. وهنا في هذا اللوكال ديالنا ما غاديش نحددوا له اي ادرس اي بي، ولكن خصنا نحددوا له الادرس اي بي اللي دايره في اللان ديال فاير وول برافو، يعني ان غادي نريكوبيريوها من هنايا. دونك فاير وول برافو هو هذا 10.10.30.252 10.10.30.252. الوغ ابري غنديرو ليها سيف بحال هكا. اوكي نديرو ليها سيف بحال هكا. دونك اون فيت دابا نتا الا مشيتي للسيرفيس ديال سي بي سيرفر ديال هادي اون فيت غادي نلقاو لا كونفيغوراسيون راه هي راه تريبليكات لينا. دونك اون فيت فوالا سي لادريس دو ما باسريل ما جيت واي.
وهنا اوتوماتيكمون راه كيما قلت لكم انا فايروول بير اي بي هو 251 يعني في الاول حنا حددنا ليه 252 كومون فو بوفي كونستاتي il est très intelligent سبحان الله الاخوان دونك هنا حددنا ليه الجهه الاخرى 252 وهنا 251 سا كوريسبون بيان سبحان الله الاخوان شاك فوا جو مي ترومب في القضيه هادي يعني 251 اوكي. Alors, من بعد ما يمكن لي نقدر ندير حتى شي حاجه دابا دابا en fait je vais faire juste ça. Alors من بعد دابا en fait j'ai pas une machine démarrer parce que je peux faire en fait je vais juste en fait démarrer une machine locale pour faire nos tests après je reviens vers vous. بعد ما ديمارينا لا ماشين ديالنا en fait j'étais obligé aussi en fait de redémarrer donc mes firewall PF5. alors على بركة الله دونك غادي ندخلو دابا نوتر انفيرونمون ديالنا بحال هكا ندير واحد سامبلي غندير واحد اي بي كونفيغ باش نشوفو فيت من غياخدنا لادريس اي بي نديرو له واحد الريليز كوم سا ونديرو ليه واحد رينيو كوم سا en fait il va renouveler donc une adresse IP. Alors, ok, donc en fait, comment vous pouvez regarder, donc on va avoir un serveur d'HCP ديالنا. Donc il a درت انا واحد ipconfig على /all. En fait ici j'ai عندي جميع les informations ديالي انا كما كتشوفوا هو ان خدنا donc la passerelle par défaut هي 10.10.30.253 والسيرفر دي ار سي بي هو 10.10.30.251 لانه غادي ياخذنا نتاع رقم سيرفر دي ار سي بي اللي حددنا ليه اوكي اللي هو ديال الفايروول الفا اللي هو هذا. الوغ جيست واحد بتيت انفورماسيون دونك نتا الا مشيتي دابا الفايروول ديال الفا ودرتي هنا كارب فايل اوفر هنا كما كتشوفوا هنا اون فيت سي سون ستاتيو ماستر يعني انه ماستر اسكوزي موا. ابري الا مشيتي لهنا au niveau ديال ستاتيو ديال كارب فايل اوفر هنا كما كتشوفوا اون فيت سي ان باك اب اوكي سي ان باك اب. الوغ باك alors pic alors من بعد كما كتشوفوا راه واخد السوفيكس دي ان اس ابروبر لا كونيكسيون http.com اكسيتيرا اكسيتيرا. اذا دونك دابا الا مشينا بغينا نشوفوا نتيستيو الانترنت واش خدام عندنا ولا لا بيك on va attendre un petit moment c'est pas grave quoi donc درنا لنا جوجل بحال هكا ولا كما كتشوفوا هو خدام لنا مخير دونك انا واش ندير واش تيست دي بي ولا شي بحال ستار الراس بحال هكا اوكي تكست شو تيست دي بي اون فيت شحال هيتشا اون فيت جوست اون فيت بور تيستي سي كو لا كونيكسيون il marche très bien ونديرو هنا جو بحال هكا بون جوست اون فيت بور تيستي en fait نقدروا نديرو بحال هكا تيستيو اوسي دونك هادي تيستيو نديرو واحد بينغ على مونتي على جوجل كوم سا راه كيما كتشوفوا دونك en fait pour qu'il arrive au niveau de cluster هنايا كيما كتشوفوا en fait راه يبخو باغ اكزومبل 11 ملي سكوند انا كياخد عاوتاني هنا 11 en fait كما كتشوفوا ما كاينش شي كوربور ولا شي حاجه en fait باش يتكونيكطنا مثلا الانترنت دونك en fait راه خدام مخير اوكي سي كومبلور مي en fait même le temps en fait راه يبخون جوست مثلا راه en fait انا شحال en fait انا في واحد لونفيرونمون فيرتوال ماشي في لونفيرونمون ماشي في لونفيرونمون en fait de production vous voyez en fait انا ماشي في لونفيرونمون de production. الا بغينا en fait كما قلت لكم ان لا باسخيل ديال هذا هو لا فيب هو داك لا فيب 10.10.30.253 يعني هو لادريس اي بي ديال الكلاستر ديالي. الا بغيت ندير انا واحد ترايسر بحال هكا على جوجل مثلا جو سي با بوين فيغ الا كيما كتشوفوا en fait هو كيدوز فيا الفايروول الفا دونك لان الفايروول الفا بيان سور هو الفايروول ديال فايروول en fait فايروول الفا هو الفايروول لاكتيف دونك هو الفايروول لاكتيف دونك الا درت انا بحال هكا باش كابتشي بورتال بحال هكا جو سي تيك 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 تيك. alors
لان كيما قلت لكم هنا سمحوا لي اخوان دونك باردون انا هنايا كيما كتشوفوا هنايا لان انا هو المسطره. دونك اون فيت دابا انا اللي بغا ندير هو انني بغا ندير واحد القضيه معينه، هو انني بتيت انستون هو انني غندير واحد القضيه معينه، غندير لك واحد البينغ موان تي على واحد جوجل بوين فار كوم سا. اون فيت كما كتشوفوا غنخليو البينغ بحال هكا. الوغ غادي نجيو اسيدي الفايروول الفا. Non, non, en fait, là, je pense qu'en fait, je me suis trompé dans les noms, les noms des machines virtuelles. هذا 10 10 30.250. En fait, là, je me suis trompé dans les noms, je me suis trompé dans le nom. En fait, هذا هو الفايروول اكتيف، دونك هذا هو الفايروول اكتيف فايروول الفا. En fait هنا راهي في الموديفيكاسيون ديال لي نون en fait عطيتهم لي نون غالطين هنا غلط فيهم، ولكن الفايروول الفا كيف ما كتعرفوا هو 10.30.251. دونك انا غادي نشدو دابا وغادي نوقفو، ومي غادي نوقفو واش غادي نشوف واش انه غادي باسكولي ليا واش غادي توقع لنا لا باسكول يعني الباك اب. انا باغ اكزومبل غادي نوقفوه بحال هكا بحال هكا، حنا دابا وقفناه وغادي ندوزو دابا كلشي بحال هكا. راه كيما كتشوفوا الاخوان اون فيت سي باس فريمون فيت. انا كيما كتشوفوا اون فيت سي كو يعني باش لو طون باش ياخذ انه ياخذنا غولي، يعني انا كتشوفوا انا راه جوست سي با 1 سكوند ولا شي حاجه بحال هكا باش ياخذنا الغول. علاش درت لكم هاد القضيه بالعاني باش تعرفوا انه هنايا موقعش لنا واحد الكوربور كبير، يعني وقعت لنا اون ميكرو كوربور. اوكي الا دابا انا درت بحال هكا واحد ريسروت على جوجل بوين فار، غادي نورمالمون خصني نشوفو هادي نو دوزنا من الفايروول برافو. الا كان لو نون دي ان اس هو هذاك لا بتيت انستون بتيت انستون ما نشوفو واش باقي لنا الانترنت بحال هكا ولا كما كتشوفوا هو دزنا من 10.30.252 و 10.30.252 هو الفايروول ديالي، هو الفايروول برافو. اوكي دونك انا لا درت ليه بحال هكا 10.30.252 نورمالمون خصني يدير ليها كونفيرتير لو نون بحال هكا. c'est pas grave. انا كيما كتشوفوا دابا حنا بغينا ندخلوا مثلا السيت ديال جوجل باش حاجه بحال هكا. فيت هو البينغي. Je crois en fait ça va prendre un petit peu de temps en fait pour rétablir la connexion internet. Je sais pas en fait pourquoi la connexion internet ça se rétablit pas. Et bon, on va voir. Alors, je vois là en fait, j'ai googlé هنا ما كيدخلش ليا واش عندي un proxy. Alors petit instant, juste je vais vérifier en fait pour qu'en fait ça passe pas, sachant en fait انا ما عرفتش علاش دوك ما كدوزش فيه Vox comme ça. Donc on a déjà un lookup. Non, déjà non. Ping alors facebook.com. Alors petit instant, juste je vais vérifier à Juan pourquoi ça passe pas. Donc en fait c'est que c'était juste un problème DNS كيفاش عرفت انا راك عندي بروبليم DNS. عرفت en fait انت راه ملي جيت ندير انايا بينغي على جوجل راه ملي جيت نبينغي en fait على فيسبوك en fait ما طلعش ليا. داكوغ انا نقول لكم علاش، لان في الفايروول برافو فحنا دونك حنا فايروول حنا نقولوا حنا دا فايروول برافو فايروول الفا. فايروول الفا لان فايروول الفا حنا en fait جلي اريتي كان خصني ندير اون فيت او نيفو ديال دي ان اس سيرفر، خصني ندير هادي
ندير 10.30.253. اون فيت كان نورمالمون خصني نديرها، نقول لها انا سيرفر دي ان اس غيكون هو. اون فيت انا ما درتهاش لان هو كياخدها اوتوماتيكمون. دونك اون فيت سيتي بور سا. ولكن كما كتشوفوا اون فيت سيتي tout était bon. Alors justement en fait on va juste reprendre la partie ديالنا ونعاود نديرو ليها واحد كما كتشوفوا اون فيت هو كيدوز لنا فايروال برافو. اون فيت سيتي جوست ان بروبليم دي ان اس اخوان وماشي مشكل. دونك هنا الا مشيت درت انا فيسبوك بحال هكا راه تو مارش تري تري بيان. فوالا اخوان كان هذا هو الدرس ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الدوره هادي لان ما جو بونس با ان فيت غادي نعاودو نزيدو فيديوهات جداد على هاد لابارتي ديال بيرساس. نتمنى ربي سبحانه وتعالى تكونوا استفدتوا من هاد الدوره هادي وما تنساوش من نصالح الدعاء ديالكم الله يجازيكم بخير. وراه هادشي اللي كنديرو في سبيل الله وما كنديروش لا ما كنديرو الله العظيم الا ما كتجيني عروض مغريه باش يعني زبر هاد الفلوس كما كنقولوا باش نديرو شي حاجه ابني بريفي لي سوسيتي بريفي يعني وباش نصوروا فيديوهات ونكون نتاجر فيهم. ولكن اللهم لك الحمد ما ربي الحمد لله ما ناسيناش من خير وتنبغيو حنا نبارطاجي مع ولاد الشعب واخا في ليبوك ديالنا كانوا قليل اللي كيبارطاجيو معنا. وكنتمنى لكم حد سعيد. وسي vous avez des questions n'hésitez pas toujours. حسن الباب ديالو ديما مفتوح. وتبارك الله عليكم وساعه مبروكه الاخوان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.